طوح الحادي والضعن هاجب حنين زينب تنادي سفرة القشرة علينا نادت بكافي لها شديد العزم والباس شمر ردانك وانشر البيراق جني أعاينها مصيبة شيب الراس ما ظنت بهالحال نرجع للمدينة قالها يا زينب هاج عزمي لا تنخين ما دام أنا موجود يا أختي ما تذلين لو تنقلب شاماتهم ويا العراقين لطحن جماجمهم وانا حامي الضعيف لا تهيجيني ولا يدش بقلبك الخوف ما يروعني طعن الارماح وضرب السيوف بس طلبي من الله يسلم لي لحمل على العسكر وذكرهم بابونا قالت عرفك بالحرب يا أخوي وافي قطع الزنيد هذا الذي منا مخاف اليوم بمعزة وبعدكم مدري شوافي ياهو يرد الخيل لا هجمت على هلا تدموع العين من حاد الضعن صار العباس قايدها وحاديها الطرم الحال وهي تصيح عزي يا خلق رأى وحسين جدام الضعن يمشي بسكينه